هذا رمضان يا بناتي، وكما خاصنا نبداو بالنيه، خاصنا نوجدوا الشباكيه. انا هاد العام خاصني نتعلم ليها. خاصنا كيلو دقيق force، 250 غرام جنجلان محمر ومطحون، 125 غرام لوز محمر ومطحون، معلقه كبيرة نافع مطحون، معلقه صغيرة قرفه، شوية زعفران حر مذوب في شوية ماء دافئ، معلقه كبيرة خميره الحلوى، رشه ملح، نص معلقه صغيرة خميره ديال الخبز، جوج معالق كبار خل، نص كاس زيت، نص كاس زبدة مذابه، نص كاس ماء الزهر، بيضة وحده، زيت ديال القلي، كيلو عسل مسخن مع شوية ماء الزهر، جنجلان محمر للتزيين. كل حاجة خاصها تكون حاضره، المقادير مضبوطة، ريحه زوينة بزاف. نحمروا الجنجلان هو الاول. بنتي جيبي لي المقله الكبيرة. واخا ما. ردي بالك ما يتحرقش، غير حتى ياخذ اللون. ولات ريحته كتشهي. زمان كنا كنطحنوا اللوز بالمهراز، دابا سهل ولكن المذاق هو هو. نعاونكم. شوية قرفه والزعفران يعطي اللون. ريحه رمضان. ندير غنص قرعه. العجين خاصو يتجمع بالمهل، ماشي بحال ديال الخبز ياك. عجينه الشباكيه تتبغي صبر حتى يولي طاوع يديك. واش بحال هكا يا ماما؟ فكرتوني فاش كنت نعاون حتى انا الوالدة، والتقليد باقي. وحتى انا غادي نورثو. نخليوه يرتاح، حتى العجينة خاصها تستريح. وقيله حتى انا. خاصها تكون رقيقه باش تجي شباكيه خفيفة. هذه معلومة خاصني نعقل عليها. الدقة مهمة بحال الزليج البلدي. لهلا يخطي علينا الناس الاولين. دوري هاد الجهة الفوق بنتي، وبشويه ما توركي عليها. هكا. بسم الله، شوفي اللون يا سلام، ولاد ذهبية. اسمعي داك الصوت، صوت رمضان. ها ريحتها كتشهي. غتشد لون ذهبي، نخرجوها من الزيت. الله يعطيك الصحة يما. العسل باقي سخون، ماشي مشكل باش الشباكيه تشرب مزيان. الجنجلان تيزيدها زينة. ايوا راه تيقولوا حتى زين ما خطاتو الاولى. رتبيهم مزيانه بنتي. الا ما خبيتها اماما غيدخل بابا وياكلها كاملة. ضحكتيني يا بنتي، باباك وخوك الا لقاوه هنا محل ندوزو بها رمضان. بسم الله. تقبل الله. احسن شباكيه. تبارك الله على لاله عائشة. التقاليد ما كتضيعش، كتبقى في القلب. وغادي نبقاو نديروها كل رمضان.